حبيبي، هسه شراح نسوي؟ اي شمدريني، اذا انت مقهورة ترى اني مقهورة اكثر منك، يعني شسوي لامك؟ غير راح تخبني. اي عيني، واني اظل معلقة، صرت لا بالسما ولا بالقاع، ولا اني فرجت علي. يعني معقولة ماكو واحد يقدر يأثر على امك وتقلل من المهر؟ يعني شسوي لها؟ قافلة تريد مهري 50 مليون، فلس ما ينزل. لعد اني ما سولفت لك، البارحة همين اجوني خطابة. لك شنو هاي؟ قابل ماكو غيرك ويوميا جايش خطابة؟ اي، والصار؟ اي، وكالعادة. يسعدنا ويشرفنا أن نطلب القرب منكم وأن نطلب يد ابنتكم لابننا. يا هلا وكل الهلا بيكم، بس مهر البنية 50 مليون وما بيها مجال لا أطيح لفلان ولا العلان، حتى لو تصير 49 مليون ما يرهم، وقسمتكم مو يمني. اي، والصار؟ اي طبعا، كالعادة هالجو. المشكلة قامت بعد ما تدخلني، قامت تطردني من الباب من كثر ما جبت خطابة. صدق الحب مذلة. آه، غير أنا أموت عليك، كان عفتك من زمان، بس أني صوتي. أويلي، كل شي ولا تزعلين، من تزعلين أحس الكون كله زعلان. السلام عليكم. وعليكم السلام. أبين انك ماكو، صار لك يومين مختفي. ولك والله مالي واهس، والضوجة تقرأ عندي 2000%، وجاي يشرب أرجيلة. شبيك؟ مو عوايدك، أكيد من ورا حبيبتك وأمها، والمشكلة أبوها ميت والربط كله بيد الماية. اي مو والله حرت، ما ادري شلون اقنع هاي العجيز واخذ بتها وارتاح. لك انت من كل عقلك امها توافق على زواجكم؟ لك هاي تدور 50 مليون وانت فقر، مليون ما عندك. ايه، لا تقهرني، خلصتها من الكار وكل هاي اللحظة المرة بينا، ساعة الدنيا بصفحة تجرني وساعة العوزي جرجر بينا. لك شنو هاي عمي؟ الله الله، لك شنو هالكلام؟ كلامك صاير كله ثقيل. شنو هالكلامات؟ شنو هالتمنطق؟ شنو هالتفلسف؟ عمي، من الاخير، تريد راسك يبرد، سوي مثلي وارتاح. ليش، انت كنت تحب؟ اوف، اويلي على الحب. ايه، انا كنت احب مثلك. اي؟ يوم من الايام تعاركت وياها، كان اعصب، قلت لها روح لغيري حتى تعرفين قيمتي وترجعي لي. اي، والصار؟ لك راحت لغيري وبعد ما رجعت. مرات العصبية همة تنراد. ولك انت همة تنراد، صدق تافه. لك اني حاير بال50 مليون، اني وين وانت وين؟ لك كاني لو غيرك اقتل امها واخلص منها ومن شرها. حلولك حلولك مثل صماخك. لك لقفتها، لك جتني خطة تقدر تجمع من خلالها 50 مليون. 50 مليون قندرة؟ لك انت فكرتك اقوى شيء تطلع 10,000 دينار. تنشاب واسمع، نسوي لك صفحة على السوشيال ميديا ونكتب شاب عراقي محتاج وقفتكم، ونكتب قصتك بالكامل، وهسه العراقيين ما راح يقصرون وياك وراح يقفون وياك وقفة مشرفة، ونجرب ونشوف، ما راح نخسر شي. بشر. لحد هذه اللحظة جمعنا 20 مليون. صدوق كذب؟ ولك انت طلع الداهية، تفتهم اكثر من عم فهيم. لك ايش عبالك، أنا ضموني للثقال. بس المشكلة خايف تظل قافلة على 50، وهسه ما اعرف ايش راح اسوي. لك شنو ما توافق؟ غصب على راسها توافق. ابن الكلاش، شنو صاير سلاب؟ من وين لك هالفلوس؟ أولي دقيقة دقيقة، خليني أفهمك. وهسه ما أعرف إيش راح أسوي. يلا راح اضطر اضحي بمستقبلي العاطفي. جيب 20 مليون وانا احلها الك. يابي البنية انطوا بيها مهر اكثر من هذا الرقم بهواي، شلون راح تقبل؟ مالك انت، لا تظل تطاطي فوق راسي، انت امشي وياي واللصم ما عليك. حجي انت تدري ايش قد مهر بنتي؟ ما اريدش تحجين الا اني اكمل الحكي مالتي. اي تفضل حجي. قوم حط هاي الفلوس على الميز. هاي العلاقة السودة بيها 10 ملايين، والحمرة اختها هم بيها 10 ملايين. زين هذني شنو وهاي شنو؟ 10 الأولى مهر بنتك، والثانية مهرك أني وأنتي. أني زلمة وخوز زلمة وما تعيب. ها أشو ساكتة؟ حجي السكوت علامة الرضا. دي سمعونا هالهولة. لك فديته للحجحج، ألف مبروك إلك وإلي. ضحيت بمستقبلي من وراك، من خفة الهالراس. هو أنيش عندي غيرك يا حجي؟ أقول لك أنتي مو كنتي رافضة حتى لو 49 مليون، شلون هالمرة وافقتي؟ ممكن أفهم؟ ولك أنتي ما تفتهمين، جا سعر المفرد مثل سعر الجملة، حتى الله ما يرضاها.